ازاي تغير اعدادات البلد من متجر جوجل بلاي على الموبايلات والتابلت الموجود عليها نظام اندرويد؟ الالعاب والتطبيقات مش بتبقى بنفس الامكانيات في كل دول العالم، بالعكس التطبيقات والالعاب امكانياتها بتتغير من بلد لبلد تانية. ولو انت غيرت بلد الاقامه ورحت بلد تانية وعايز تشوف مميزات التطبيقات دي في البلد التانية، فالفيديو ده ليك. بس في شويه تنبيهات مهمه جدا قبل ما اقول لك الطريقه. لازم تكون موجود فعلا في المكان اللي هتغير عليه. طبعا انتوا اكيد عارفين جوجل عارف ان انت موجود فين، وده اكيد مفيهوش كلام. او لازم يكون عندك تطبيق VPN شغال على طول علشان توهم جوجل بانك في المكان التاني ده. كمان جوجل بلاي بيسمح بتغيير اعدادات البلد لمره واحده بس في السنه، فلو غيرته هتقعد سنه كامله علشان يتنشط معاك خيار تغيير البلد ده مره تانيه. خلي بالك كمان لو عندك رصيد على جوجل بلاي هيطير لو غيرت البلد، وده هيستدعي وجود وسيله للدفع في البلد الجديده زي كريدت كارد او حساب بنكي وغيرها. نوصل لاهم نقطه في الفيديو كله، ازاي تغير اعدادات البلد من متجر جوجل بلاي. هتفتح البلاي ستور على موبايلك، هتضغط على صورة الحساب بتاعك، هتروح على الاعدادات او سيتنجز، هتروح على عام او جنرال، هتضغط على السهم اللي تحت علشان تشوف خيارات جنرال دي، اختار اكونت اند ديفايس بريفرنسز او اعدادات الحساب والجهاز المفضله بالعربي. تحت هنا هتلاقي كانتري اند بروفايلز او البلد والملفات الشخصيه. غير البلد بس كده. لايك وشير وتابعني علشان لسه في اكتر.